اللهم الطف بإخواننا المؤمنين في فلسطين، اللهم الطف بإخواننا المؤمنين في فلسطين، اللهم الطف بإخواننا المؤمنين في فلسطين. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم اجبر كسرهم، وتول أمرهم، وسد خلتهم، واشف مريضهم، وداوي جريحهم، واسلك قتلاهم في الشهداء السعداء. اللهم إنك قلت في كتابك المبين وأنت أصدق القائلين: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. اللهم فادفع عنهم الشرور والبلايا، اللهم فادفع عنهم الشرور والبلايا، وارفع عنهم الكروب والرزايا. لا رب غيرك فيرتجى، لا رب غيرك فيرتجى، ولا إله سواك فيدعى، وأنت نعم المولى ونعم النصير.